Bien, alors on va poursuivre maintenant avec la dernière partie du cours, et qui est la résorption des autres actifs non courants. Alors, je vous rappelle déjà, شنو ما هما les autres actifs non courants. Alors, كنت تذكروا donc وقت اللي خدمنا البيلان donc au niveau du bilan فما في l'actif فما l'actif non courant في les immobilisations donc les trois types d'immobilisation وبعد فما les autres actifs non courants. كنت تذكروا les autres actifs non courants وقتها قلنا عليهم هذوما اللي هما ce sont des charges وهما on les appelle aussi l'actif fictif. Ben, alors les charges هذوما هما ce sont des charges اللي l'entreprise تستنى منهم في des résultats ولا تستنى فيهم في des produits dans le futur. هذاك علاش ils sont considérés comme étant des investissements. هذاك علاش malgré اللي هما charges احنا باش نحطوهم في البيلان دونك واش علينا عملنا un investissement. Cependant, les charges هذوما ما يلزمهمش يقعدوا indéfiniment dans le bilan, mais يلزمنا on fait leur résorption sur 3 ans. Et 3 ans, c'est une constante. Donc, ديما, ils sont résorbés sur 3 ans. شمعناتها résorber maintenant هي كيما amortir كيما amortissement mais puisque هما ماهمش des biens mais ce sont des charges هذاك علاش نقولوا احنا on va les résorber يعني كاينه باش نبلعوهم بالطرف sur 3 ans. باهي alors شنو ما توا هاللي كونت اللي موجودين في les autres actifs non courants هما principalement واللي احنا باش نخدموا عليهم هما deux comptes. Alors فما le compte 271 اللي هما les frais préliminaires اللي هما ce sont les charges اللي تصرفهم الشركة قبل ما تبدأ تخدم واللي نستناو منهم des avantages dans le futur كيما les frais de constitution de l'entreprise. وعندك ensuite le compte 272 اللي هو le compte charge à répartir. Les charges à répartir هما ce sont des charges اللي احنا صرفناهم في وسط الخدمة معناتها مش قبل ما نحلو وقررنا ان باش نعتبروهم comme des investissements كيما مثلا وقت اللي l'entreprise تعمل une grande campagne publicitaire. donc تعمل une grande campagne publicitaire donc c'est sûr اللي مش فك العام هذاك برك هما باش يجيوها les ventes ولا مش les ventes vont augmenter la première année كهو mais les ventes vont augmenter la première année la deuxième année voire plus. et donc هذاك علاش c'est vrai, c'est une charge de publicité, mais l'entreprise a là la possibilité de la considérer comme étant un investissement ou donc تحطهم في البيلان. Et en fait, كي تحطهم في البيلان هو شنو اللي يصير؟ معناتها si elle ne va pas les considérer comme étant charge يعني العام هذاك اللي صرفنا فيهم les charges هذوكم راهو le résultat ne sera pas affecté par cette charge. على خاطر احنا كي نصرفوا فلوس يا اما شارج يا اما بيلان. دونك اذا كان انا صرفت فلوس ومانيش باش نحطهم شارج دونك لو ريزولتا ماهوش باش يتاثر. اما شنو اللي باش يتاثر نحبوا احنا لي ريزولتا نتاع الثلاثة سنين الجايين وهما اللي يتاثروا بنفس الطريقه. دونك كاينه باش نخففوها كالشارج هذيك ماهوش باش يتحملها ان سول ريزولتا اما باش يتحملوها لي 3 ريزولتا سويفون باش يتقاسموا الاعباء نتاعك الشارج هذيك لي ريزولتا نتاع العوام الجايه. الوغ كيفاش تصير دونك الحكايه هذيا؟ اول ما نصرفوهم لي شارج هذوما باش نستعملوا يا اما لو كونت فري بريليمينير يا اما لو كونت شارج ا ريبارتير سولون اسكو لي شارج هذوما صرفناهم قبل ما نبداو نخدموا ولا ديجا احنا الشركه محلوله وتخدم على روحها. هذه الحاجه الاولى. دونك احنا رانا باش نصرفوهم لي شارج هذوما. باهي ومن بعد شنو يصير؟ كل اخر عام باش نجي جو في كالكولي لانويتي قداش باش نطيح لهم من قيمتهم هاللي شارج هذوما وباش نقصهم من البيلان. دونك كيفاش نعمل جو في diviser le montant que j'ai engagé ولا اللي انا صرفته فك لي شارج هذوكم sur 3 ans je vais trouver l'annuité de résorption كيما بالضبط لانويتي دامورتيسمون لينيير باش نقسم على 3 سنين كل عام باش نطيح قيمتهم لي شارج هذوما بالانتيير. La règle du prorata temporis, elle est applicable في الكا هذا. يعني لو كان les frais هذوما ont été engagés مثلا le 1er juillet de l'année N راني العام الأولاني مانيش باش نطيح انويتي كاملة أما باش نطيح شطر انويتي ونكمل الشطر الآخر في العام الرابع بالضبط كيما لامورتيسمون لينيير كونستون. متفاهمين؟ به هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية توا
كيفاش نعديها l'écriture نتاعهم les résorptions هذوما. احنا في l'amortissement قلنا باش نستعملوا dotation aux amortissements. دونك في les frais هذوما نفس الحكاية باش نستعمل dotation في الديبي. بالنسبة للامورتيسمون نتاع لي زيموبيليزاسيون قلنا باش نستعملوا لو كونت امورتيسمون نحطوه في الكريدي هكا ولا يعني باش نحل كونت اخر مش لو كونت نتاع لو بيان هو بيدو هو اللي جو في لو كريديتي. بالنسبة توا للي شارج هذوما العكس مانيش باش نحل كونت امورتيسمون اما باش نستعمل لو كونت لوي ميم هو جو في لو كريديتي بيسكو هي سي اون شارج. ما فماش احتمال اللي نقول بالك شي بعتها ولا بالك شي طاحت قيمتها بيسكو سي اون شارج. كل ما باش نحط في الكريدي نفهم اللي انا قاعد نعمل في لي ريزوربسيون تاعهم لي شارج هذوما يعني قاعد نقص فيهم ونبلع فيهم بالطرف بالطرف. داكوغ به. Donc l'écriture ديما هي بيدها ديما dotation aux amortissements frais préliminaires والا charge à répartir. انت وشنو هو الكونت اللي باش نستعملوه هما اثنين برك يا اما 271 يا اما 272. D'accord. Ben, je vais faire un exemple et vous allez voir c'est très simple. Alors si on vous dit par exemple que le 5 mai de l'année 2009 l'entreprise a engagé les frais de publicité de 9000 dinars qu'elle a décidé d'inscrire dans le bilan en charge à répartir. Donc le compte اللي باش نستعملوه هنا هو le compte charge à répartir 272. Passer les écritures nécessaires au 31/12 de chaque année jusqu'à la résorption totale de ces frais. Donc أول حاجة كيف donc باش نعملوا l'axe du temps باش نفهموا est-ce que عندنا prorata ولا ما عندناش. Donc إذا كان les frais هذوما ont été engagés le 5 mai يعني نقولش عليهم le 1er mai. Donc باش نحسبوا من le 1er mai حتى من le 31 décembre de l'année 2009 باش نلقاو 8 أشهر. ومن بعد عندي العام الثاني كامل العام الثالث كامل ونكمل العام الرابع لي 4 mois باش نعمل بيهم 12 شهر هما وك 8 أشهر الأولاني. دونك l'annuité كيفاش جو لا كالكول لهنا ديما l'annuité هي divisé par 3 ça veut dire le nombre d'années هو 3. donc je divise 9000 par 3 pour trouver 3000. La première annuité هما 3000 fois 8 sur 12 يطلعوا 2000. La dernière annuité يا اما نعمل 3000 الا 2000 والا نعمل 3000 fois 4 sur 12 نلقاو مليون. Donc كيفاش je vais passer les écritures هذوما donc باش نعدي donc باش نعدي نفس l'écriture pendant les 4 mois. Donc في l'année 2009 باش نعدي dotation aux amortissements charge à répartir بزوز ملايين. 2010 dotation charge à répartir ب3 ملايين. العام 2011 نفس الحكاية ب3 ملايين و 2012 باش نكمل لك المليون الاخراني هذاك dotation aux amortissements charge à répartir. Donc vous voyez لهنا اللي la résorption نتاعهم باش تصير sur le même compte. Donc الكونت هذايا finalement شنو صارلو وقت اللي احنا صرفناهم les charges هذوما قيدنا 272 charge à répartir حطينا فيهم أكل 9 ملايين. ومن بعد العام الأولاني باش نقصوا منه زوز العام الثاني باش نقصوا منه 3. هاوك كي نحط لهنا في الكريدي يعني قاعد نقص من الكونت 3 ملايين العام الثالث ومن بعد باش نكمل المليون العام الرابع. دونك في العام الرابع لو كونت شارج ا ريبارتير مشي على روحه وما عادش باش نلقاوه في البيلان اي دونك لي ريزوربسيون يصيروا سور لو كونت لوي ميم ما نحلوش كونت اخر. Et c'est ça la seule différence ما بينهم وما بين les amortissements. Allez, on va faire un autre exemple. Donc supposons يقول لنا de la balance avant inventaire au 31/12/N. Le solde du compte 272 اللي هو charge à répartir il est de 2500. السولد نتاع الكونت 272 هو 2500 وقتاش avant inventaire 31/12/2000N يعني يقولش عليا باش نقف في الانفنتير نتاع N-1 avant inventaire N donc نقف في العام اللي قبل يعني 31/12/N-1. alors شنو هو المطلوب لهنا بعد قال لي راهو لو كونت 272 راهو السولد نتاعو 2500. alors déterminer la question donc déterminer le montant des charges à répartir اللي صرفناهم donc engagés وقتاش on les a engagés le premier 4N-2 قداش صرفنا charge sachant اللي
au 31/12 avant inventaire الكونت شارج à répartir مقعد فيه كان في السولد نتاعو 2500. قداش صرفنا شارج؟ وقتاش صرفناهم لي شارج هذوما؟ صرفناهم لو بروميير 4 n-2. Alors نعمل l'axe du temps كالعادة. Donc le premier 4 n-2 c'est la date اللي صرفنا فيهم لي شارج هذوما وما نعرفوش قداش صرفنا. اللي نعرفو اللي لو 31/12 n-2 الكونت هذاك شارج à répartir نقصت منه متاع 9 شهور résorption. لو 31/12 n-1 مادام هو الكونت ينقص منه فيه باش نقصت منه زاده انويتي كامله. و 31/12 ان ما زاد ما خدمتش حتى شيء، ما عملتش الانفونتير نتاع ان. دونك انا الكونت شارج ا ريبارتير من الاول صرفت في زيرو ما نعرفش قداش، ومن بعد في ان موان 2 نحيت منه 9 شهور نتاع انويتي ساشون اللي لانويتي هي في زيرو سور 3. العام الثاني في ان موان 1 نحيت منه انويتي كامله، لانويتي الكامله اللي هي في زيرو سور 3. وبالنسبة ل n-2 نحيت منه V0 sur 3 أما multiplié par 9 divisé par 12 خاطر العام الأولاني عندي كان 9 شهور استعمال. داكوغ ولا؟ دونك مشكلتي فاش أنا توا يلزمني نلوج ال V0 ما نعرفوش قداش صرفنا. داكوغ دونك اللي نعرفو توا ادي ال V0 كي نحيت منها لانويتي متاع 9 شهور متاع n-1 ولانويتي اللي هي V0 sur 3 متاع ال n-2 وهذه متاع ال n-1 السولد اللي قعد باردون سي ان سولد ديبيتور. دونك السولد اللي قعد هو 2500. هذه هي المعلومة الوحيدة اللي عندي. داكوغ دونك هاكا عندي لهنا غنكبر لكم شوية. دونك لو كونت شارج ا ريبارتير وقت اللي صرفنا الفي زيرو حطيناهم في الديبي، ومن بعد ما قلنا كل عام كل ما نعملو ريزوربسيون راني انا نمس لو كونت لوي ميم. دونك العام الاولاني في n-2 قداش طيحت له من قيمته الكونت هذايا؟ طيحت له انويتي اللي هي في زيرو سور 3 ما قلنا ديما نقسمو على 3 سنين فوا 9 سور 12. العام الثاني نحيت منه انويتي كامله دونك في زيرو سور 3 ياخي قعد لي السولد 2500. كيفاش نلقاوه السولد هذايا؟ السولد هذايا نلقاوه وقت اللي نعمل في زيرو إلا هذو الزوز نلقاو 2500. هاني باش نكتبها الحكاية هذيا وتقعد لي لا سول انكونو هي الفي زيرو تو. داكوغ ولا؟ دونك هاني باش نكتبها لهنا. دونك في زيرو إلا في زيرو سور 3 فوا 9 سور 12 اللي هي لا بروميير انويتي إلا في زيرو سور 3 اللي هي الانويتي الثانية نلقى 2500. الوغ نوحدو المقامات لهنا باش نلقاو الدينوميناتور كومان هو 36 وتعملوا لي كالكول نيسيسير باش تخرج لنا في زيرو هي 6 ملايين. هايكا داكوغ. لانويتي هي 6 ملايين على 3 اللي هي 2000 باردون. اي لا بروميير انويتي هي 2000 فوا 9 سور 12 تعطينا 1500. دونك الكونت هذايا شنو اللي صار له فينالمون؟ لو كونت 272. دونك احنا وقت اللي صرفنا 6 ملايين. العام الاول طاحت قيمتهم 1,500,000 والعام الثاني طاحت قيمتهم 2 ملايين. هذوما ما يجيو 3 ملايين ونص ولا كي نحيهم من 6 ملايين يقعد لنا سول ديبيتور 2500 اللي هي الفالور اللي عطاوها لنا. كي يقول لي توا باسي ليكريتور نتاع لاني ان او 31/12 ان باش نعدي دوتاسيون شارج ا ريبارتير بزوز ملايين الاخرين نتاع العام نتاع لاني ان. مي بور لو مومون سولون لي دوني اللي عطاهم لي اخر انفونتير وقفنا فيه هو ان موان 1. دونك خدمنا كان ال 1500 نتاع العام الاول نتاع 9 شهور وال 2000 نتاع لاني ان. اي سي بور سا كو لو سولد اللي عطاوهونا سي ان سولد دو 2500.